يعني شي اكيد وشي معلوم. بدك الشهرة اطلع احكي باسمي، تمام؟ يلا نسمع اخو المنتاكي شو عم يطالع. يلا تعال نشوف، تعال نشوف مسخرة عجاب منبج. بسم الله، نسمع اخو القحبة. يعني ما غير الكابوس، الكابوس الصقار خيال اقطب الجراح الحمصي. صقار ايري، هي اول شغلة، تمام؟ ايري في بنات خواتك، روح كمل يلا نشوف. خيال اخته، خيال شرف عيلته، خيال نسائه، يعني ما خيال راس ايري. انت خواتك بس شافت ايري بتنهزم يا زلمة، شو مالك؟ يعني اقسم بالله المسخرة اللي سويت لك اياها انا، اختك بتدور سنين بس غيار لكرامتها، وعيلتك باكملها، يعني الصغير لسه، العجل الصغير بخلق لسه بلفوه بالهي القنديقة، لسه بيدور على غيار لكرامته وبيتبرى من العيلة كاملة. كس اختك يا زلمة، شو مالك؟ ما عندك كرامة انت؟ يري ببنات خواتك، روح يا زلمة يا خراي على شرفك. غير الكاسر المنبج الفحل خيال اخته، يعني اقصد تسمع الصوت. يلا عديت لك القحبة لك ابو جراح الحمصي، يعني كلك اشرف قحبة بحمص يا اخي القحبة. بطلع اختك على الساحة يا اخي الشرموطة، بطلع على الساحة اثبت لي وجود اختك يا اخي الحمارة، يا اخي الحمارة سلم لي هي سر من عمك الذيب الكاسر المنبجي، يا اخي الحمارة. ايش مسوي لي؟ قال الدب الشاسر. يعني انت بس تعلم الكلمات يا ابني. طيب عم تكتب الكلمات يا ابن القحبة، طيب ما بتعرف تغنيهم هيك قبل مرة يعني؟ كس اختك قحبة يا زلمة، حتى اسمك ما بتعرف تحكيه يا زلمة. قال الديب الشاسر، يا الله شو انك شاسر، اقسم بالله شاسر راس العيري يا زلمة. كس اختك قحبة، كمل. دوري راح من كلمة الحمصية على مخلل، يعني كالعادة عجاب منبج ما بيعرف يربطوا، حتى كلمات ما بيعرفوا يربطوا. يعني من ايش جاب الحمصية على مخلل؟ يعني ايوه ايوه لز عرفت ليش. هلا يوم تتذكروا يوم الحماصنة هجموا على جماعة منبج صار ينكون بالمخلل، هي يومها قاموا الأجانب منبج صار بده ايش اسمه يسووا الإعلان. يلا ما هي مشكلة، يلا كمل كمل. الكاسر المنبج المدلل، لا اضرب اختك الحمصية زبلة خلي كسه يتسلسل، لا شق على طيب امك المخمل، انا بغلى اختك الحمصية بكفي بتقول لي يا كاسر استمر ونيك بكسي، ورك الحمارة، لك اخ الشرموطة والله لا شق عليك وعلى اقصك وعلى اخ الحمص يا بير يا اخ الحمارة، ولك اخ الشرموطة لا تحجب كسر اختك الارنب لك يا عمك انا المدرب، عليك كسر وانا عم اقرب. الاير المتر، يا الله شو هذا يا زلمة؟ اير المتر هلا بنعرف هذا اللي بيقيسوا فيه هاي، بس الاير المتر شو هذا؟ هذا المتر يا خيو. اليوم جينا بدنا نشخ على منبج، قالنا شخوا عليها بس عيفوا كم متر. قلنا له ليش؟ قال مشان بس لما تكون تطلع تنيكونا فيها. ايوه ايوه، لا ما هي مشكلة، يلا عادي كمل كمل. عليك بكسر امك الخلي يا كاسر المنبج، حط صبك بكسه وجرب. عليك اختك بالساحات منبج الابية، عليك كسكوش الاختك لها. هلا نحن بنعرف معروفين حمص الأبية، بس ايش جاب منبج الأبية ما بعرف. يوم اخرينا عليك كفر خرية. يلا ما هي مشكلة، كمل كمل. لا تاخذ حمارة، لا تاخذ شرموطة، لا اضرب اخذ الزبلة، خلي الصفا يوصل لعند الربة، لا تاخذ قحبة، لا اظل انيك اختك بطول الرحلة، وراح انيك اختك من طيزة وتحجب كسر اختك حتى النحلة. امك تخلي يا كاسر تخلي يا زبك وتجيب مبارك على كسي، انيك اختك بالزب سمير، لا تحجب كسر اختك المسامير. يعني طلع هو حتى بده يديك اخته بزبه الكبير. يا الله يا الله يا الله العجان انا يا الله. لك عمو روح روح كرماله لله، عرف شو عم تحكي وبعدين تعال. يلا يلا كمل كمل، يلا نسمع المسخرة اختك، يلا نشوف شلون بدك تنيك اختك. بدنا نعرف يا اخي، يا جماعة هون في علاقات محرمة، كملوا لنشوف. عليك اختك بسب اسماعيل، عليك وهي واخواتك بل اجمعين، عليك اختك بسب علوش لكن عبدال اخواتك المنفوش، وسب فيصل اختك مدفوش، عليك اختك بسب يمين. بزب علوش المدفوش، ودي يدفش ايره في كس اخته قال مدفوش. شلون زبطت معك يا زلمة؟ بدك تدفش ايرك في كس اختك؟ ما بتزبط يا زلمة، هي علاقات محرمة. ما عم اقول لكم يا جماعة كملوا في علاقات محرمة، يلا كملوا معلش، يلا نكمل يا اخي. هون يعني اذا ما بدك تتفرج على السكس تعال لهون، تعال خوات الكاسر المنبجي هون، ان سكس ابادة يعني اجمل من المواقع علي الحرام. اقسم بالله كل نهار بجيب 20 30 ظهر عليها. كمل لنشوف، كمل. اشرب على طيف لاختك حتى شراب البيدو، هذيك اختك الحمصية وهذيك انا عمك عيدو. هلا شراب البيدو شو هذا يا زلمة؟ ناس جديد؟ معلش معلش، هذا نحن يوم نزلنا لكم اياه، اي صرنا نشخ شخاخ نعطيكم اياه وانتو فكرتوا شراب. يلا ما هي مشكلة، يعني اخر ما شي طلعنا نحن حماصنا شخاخنا شراب، علي الحرام فخر للأمة العربية كلها. كمل يلا كمل. اكبس اختك بالزبط يدير، هذيك وقفت مكسر اختك حتى التدبير، هذيك باول يوم العيد لك لا تحس اختك حتى الحديد. اسمع لك اخو الفجرة، لك اسمع راح اظل زبي حاكم خواتك الحمصيات ليوم الدين يا اخو الشربوطة، ولك اخو القعبة بظل اختك بديريك عرضك يا اخو الشربوطة، ولك اخو الشربوطة هذيك اختك المنحورة، هذيك اختك المجرورة. هلا المنحورة والمجرورة هذا شو بصير معه يا الله؟ يعني هذا يا جماعة أكله نسياني إيش اسمه الكلمات. يلا ما هي مشكلة، يلا المجرورة حطينا لك لأختك إياها ونكلنا لك إياها بالجورة، تمام؟ يلا ومنحورة نكلنا لك إياها بالساطورة. يلا كمل كمل، يلا كمل. على الزب محبورة، هذيك اختك المسمية حالها نورة، ولك اخو القعبة هذيك اختك نورة اللي لابسة التنورة، كل ما هذيك تشلح لها التنورة، لك اخو الحيوان. ليش عم تأتئ يا اخي؟ كل ماله لله ليش عم تأتئ؟ حتى الكلمات ماك حفظانها يا زلمة. عيبا على اختك يا اخي، عيبا على شرفك، لك عيبا على كسة لاختك انك ما حفظان الكلمات يا زلمة. هذا بكون معلم جايب اخته مسكها الورقة وقال لها يلا انت شو اسمه امسكي الورقة هيك وانا بقرا يلا، واخته هيك عم تنزل ورقة كل ما عم تاكله منها، يعني ما عم بيعرف يقرا. يلا كمل كمل. ولك اخو الممحونة، لك الزب فخر لاختك يا اخو الممحونة، لك والله لا شخلك على اشرف قعبة بحرص ترجع تحت زبي يا اخو الفطيسة، هذيك اختك مسمي حالها. يعني هلا انتو جماعة بشبش، يعني انتو بتعرفوا حالكم فطايس. يلا ما هي مشكلة، يعني انتو جماعة منبج كلياتكم فطايس، حتى انتو يعني طلع هلا اختك طلع السؤال، هلا انتو جماعة منبج هلا لما عم بيجوكوا الكراد عم بياخذوا خواتكم عم تعطوهم شي ولا ما عم تعطوهم شي؟ انا بعرف يوم بيجوا الكراد معلم بياخذوا خواتكم على الجيش بس مشان يتسلوا عليهن. إيه فلذلك اختك عم تخدم تطوع ولا الزامي؟ اذا تطوع قال ديري بالك على كسك مشان ما يفتقوكي، لانه ما بتعرف كمان انا حماصنا في منبج، يعني بجوز كمان هيك شي واحد حمصي يعجب اختك، خيو اختك تروح لعنده. دير بالك عليها، دير بالك عليها، وصيتي لإلك دير بالك على اختك، لانه الحماصنة كتيرين بمنبج مشان ما يلطوا لك اياها. كمل لنشوف. هذيك اختك واشرب على طيزة حتى العصير الفريكة، لك اخو الشربطة. يا جماعة واخيرا صارت الفريكة عصير. يا زلمة ايش عم بصير مع اختك؟ فريكة، فريكة عصير. اوه والله قوم قوم صب لي كاسة فريكة، انا هلا اشتي على فريكة، يعني اختك واسوي بطيزة عيكة يا اخو القحبة. يري في بنات خواتك يا زلمة، حتى الكلام ما بتعرف تزبطه. لا وش مسوالي حاله دسيس الك كس اختك. لا وراب ولاية منبج، لك وين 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 سويت لي اياها ولاية يا زلمة؟ بسمع هيك بفكرها جد ولاية. لك يا زلمة بقول لك اذا شخيت عليها بالطوف اقسم بالله بغرقوا كل شي فيها يا زلمة. اذا جينا نشخ عليها نحن الحماصنة زب العجل صغير خلقان عمره 5 ايام بغرقها يا زلمة. شو عم بصير معك؟ ما يعني انتو اقسم بالله جماعة منبج انتو اهانة، يعني عم تنهانوا كتير. خلاص اتركوا هالمجال للاسياد واطلعوا انتو العبوا بشحاطات امهاتكو سيارات. يعني والله عيب على خواتكو تجيبوا المسبة لاختكو. قص اختك، يلا كمل. لك والله لا انت مصليات حمص يا اخي الشرموطة، لك والله لا حرق لك بنات حمص، لك والله لا شغل لك على الشهداء حمص، لك العيون منك لا احرق الحمصيات. هلا شهداء حمص، انا بقول لك ليش عم تسبن؟ عم تسبن انه ناكو اختك، ايوه عرفت علي؟ والشهداء يا معلم، انا بدي انيك لك الشريفة في منبج، لانيك لك شهداء منبج، لانيك لك اعز شهيد عندكم، لانيك لك يعني لك لك جدك هذا اللي خلف ابوك، اللي خلف 100,000 واحد مثل ابوك هيك واخو شرموطة، بدي انيك لك اياه. لك بدي انيك لك كل شي واحد بيقول انا من عيلتك. لك شايف العجل بدي يخلق من جديد، بدي احطه هونيكو. عرفت علي؟ الساعة إذا بكون بنت الساعة طيب، بكون زاري زاري نظامي، الساعة هلا طالع من الوكالة. كمل لنشوف. صب يا اخ الشربوطة، ولك اخ الشربوطة، لك اخ القحبة قصري قامت اشكال وبر القحبات حبط اخصك باشا بس تشوار يا اخ الشربوطة، ولك اخ القحبة عجال حبوط فريق خواتكم اليوم يا اخوات القحبة، افريقات حبط والله ليك شرفكم يا اخوات القحبة. يا جماعة واخيرا نحن طلعنا فريخات بنظر اخته. كس اختك يا زلمة، وين الفروخات بالموضوع؟ اذا نكت اختك انا لحالي والجنرال حمودة حط ايرو في اختك هيك بس براب واحد جقمة لاختك، مو راب دس كمان يعني، عرفت علي؟ جقمة جقم لاختك. وانا يعني من كتر ماني بعصك اقسم بالله يعني ما عاد تلاقي حدا ينيك اختك غيري، يعني روح دورك على واحد ينيك اختك غيري يا زلمة، عيب عليك والله العظيم. انا اختك اذا صرت اشوفها بالشارع ما اتطلع فيها، لانه اهترت من كتر ما غطيتها. خلاص يا زلمة عيب على اختك، استحي وذوق. كمل لنشوف. والله لانيك عرضكم، والله لانيك خواتكم يا اخوات قحبة، لك اخوات الشربوط ولا نضرب خواتكم اخوات ستين، عليش خواتكم بين البساتين، وادحش بساس خواتكم حتى الستين، انيش خواتكم بين البساتين، عجال عبص، ولك اخوات القحبة. هلا بنرجع على كلمة ملك الشد الستين. هلا انا قلت لك بالفيديو الماضي بس ان كررت الكلام معناتها انت خاضع. وهلا انت بين البساتين عدت مرتين، يعني كس اختك شو انك حيوان، كس اختك اخو قحبة، اخو منتاكي، اخو بلاعة الاير. لما بدك تطلع تكتب ملك الشد الستين، عرف مين هو ملك الشد الستين وروح اسأل عليه وقل له شلون بكون ملك الستين، بيقول لك عمك ابو جراح الحمصي اللي هناك اختك ودحش لك طيزة التفاح. كمل لنشوف. لا اضرب خواتكم بالزبة الوحشة ابو تيمة، لانيش خواتكم انا مسمي حالها ابو تيمة، لانيش خواتكم مسمي حالها ابو تيمة. يعني هلا هو بينيك اخته لابتين، يا بتين اطلع له فيها يا زلمة، عيب عليك. يعني اذا صاحبك بدك تخليه عيب تخليه ينيك اختك، عيب فيها يا زلمة اقسم بالله، استحوا وذوقوا. يعني هلا انا قلنا الكاسر بنيك اخته، بس كمان ينيك اخت رفيقه، والله عيب عليك، عيب عليكم يعني. بس ايوه هلا عرفت ليش انتوا جماعة منبج بتنيكوا خوات بعض، يلا ما هي مشكلة، مو تعالوا ساووني صاحبكم خانيك خواتكم، يلا ما هي مشكلة، يلا حبيبي كمل كمل لنشوف اختك. على صياد حتى السيد فريقات حمص انت خواتكم بده ينيك التيل. خذوا يا جماعة عاد التيل زي اذا انت زلمة بس قرب عليه يا زلمة، ايش بك التيل بقطع كساس لخواتك، كس اختك قحبة. كمل لنشوف. عزمي يا اخوات الشرموطة، يلا هذا مجرد تحذير على كساس خواتكم يا اخوات الشرموطة. بجرى الحمصي اذا اسمع لك صوت بدي اطلع انزل غضب الله كله على شرفك وشرف حمص بير يا اخو الشرموطة، لك حمص ترجع تحت سب العيون. هلا انه بدك تسمع صوتي والله انا ما عاد اعبرك حتى ترد لي الراب، رد لي راب تمام، وربط ربط وشد ونظام ومونتاج فاخر من الاخر، تعال لعندي بعدين انا بعبرك ساعتها. لك حمص ترجع تحت سب العيون اسود بجاخ الشرموطة. انتو مانكو اسود، انتو كلاب نباحة، عرفت علي؟ الاسود روح اكتب اسود بيطلع لك هيك بالخط العريض حمص، عرفت علي؟ بيطلع لك من بجيك يعني شيخين، في واحد هيك عجز صغير واقف ابشخ عليها، عرفت علي شلون؟ يلا ما هي مشكلة كمل. عكساس بنات منبج يا اخي، ليش بتسبوا بعض؟ اقسم بالله عيب عليكم، استحوا ذوقوا والله. يعني انا بحب اني شو اسمه انبهكم يعني، والله خوات بعض انتم بتنيكوها، بس اعطوني دور ليلي مشان انا يعني اكوز لكم اياها، مشان يصير عندكم مرجله، يجيكم هيك عجان فيهم زلم سلومية مثل حكايتي، عرفت علي؟ يلا ما هي مشكلة، كس اختك على شرفك ايري ببنات خواتك.